شوفوا معايا الخوت لحظة تفسيرات طائر الحسون من طائر بوعميره. ما عمركم تبقاو تخليو الطفوزه ديالكم في السطح وتخرجوا ولا تمشيو تقضيو شي غرض عاد ترجعوا، واياكم ولا تخليوه مثلا في السرجم ديال الفاركو ولا هادي وتمشيو تعطلوا عليه وتجيو. راه العدو الاول ديال الفراخ هو هذا الطير، هذا الطير الحر، راه ما غيعقلش عليه. تقول انت لا ما غيدخلوش للقفاز ولا هادي، انا راك تنصيد تنسمح فيه، تنبعد عليها شويه، تنجي تنلقى خرجوا من القفز. الا ما دار له والو تيطير له الجناح. شوفوا معايا الفيديو كي غيدير لها الطير مسكين. بقاوش تيقوا تخليو الفراخ بوحدهم وتبعدوا عليهم. راه كاين اللي شاري الطير غالي، كاين اللي مدريسي، كاين اللي داير بزاف ديال الحوايج. ها انتم خليكم مع الفيديو تشوفوا الافتراس على خاطر خاطرو.